فعلا قعدنا بس حسيني بكى بكاء الثكالى، والله ثكلى ودا تبكي، يعني لو تبكي على نفسك لو تبكي على الحسين. قال والله جيت اعتذر من الحسين، بس جزء منه كبير هو صوتك وصوت جماعتك. قلت له شعلينا صوتنا شلون؟ قال والله صوت المعممين اللي كفرونا ويعتقدون بينا انه احنا رحنا بالطريق الخاطئ، المفروض يحتضنونا. قلت له هاي صحيحه، انا كلش ايدك، احنا المفروض نستوعب كل ناسنا وكل ولدنا، لان الحملات اللي عليهم حملات كبيرة وضغط كبير، social media والاتجاهات وتشويه وجه الدين. اي اكو كم واحد مسيء، كم واحد مسيء، بس بصورة عامة ذول المسيئين حقيقة من تجيهم قياسا للناس الزينة هم اقلية، يطلعون ذول المسيئين ويحجون بهم دائما، وبس من مذهب اهل البيت طبعا يصير التركيز، وناسنا جهله بسطاء عندها رد فعل، فبالتالي تنفر من الدين. قلت الحسين سلام الله عليه هو اللي، وانت دكتور، هو اللي طلع لاجل المساواة ولاجل الحرية، ضحى بنفسه واهل بيته. اذا نريد فد شيء نفتخر بالتاريخ نفتخر بالحسين، انت مو تفتخر لي بهوشمنه، هذا هوشمنه الزعيم مال فيتنام.